مبلغ أقوله هاي مالت بيني معتب بيني فورم بيني كونن قبلك لنا مبلغ قاله أنا فكرة يلا خدو أنا فوق يزغ بربر بدعاه هاي مالت تزارب إذن على قونا بدان سخدي حقيني جديدة شرطة بزحد لغي يا وسا ما انت دام معتب غير كده نمني خطف كسيه دلي هي مالت كي تردان سيلك فقرا يدو قال مليد عالم يدو مرعاو كادو دنو دا عالم بقيرا حنت حساباتني إذا ناهي تبلد اللخي وي سمعك الله سلام دي همي تصوى الله ميسي انت عنك سخدي حقيني جديدة شرطة بزحد لغي يا وسا ما انت دام معتب غير كده نمني خطف كسيه دلي هي مالت كي تردان سيلك فقرا يدو قال مليد عالم يدو مرعاو كادو تردي تبلي بس مع أنه معتب فورن أبي الرهبو ضبلي كريستيان دي يكون كنك أبزي جزا خات متسنا فلتكني ما كريستيان تهون كنت شجرة لوري نا كبر بالي كريك يغني عند حركة عبيد يخدلي كترأي دي يخدلي فلور دي يخدلي كلا نجاري ما عتب كوت يخس مسلم حسب ما عتب يا وتي سنساس كجبر بجازك من زرع ما عتب كندي ما دلك بزي دقة نمن تاخن تفخصها أما زي كم جراس جنبر أخبرني يفتوية صقيم يقولون جن بقى أما بلك أقوله هاي مالت بيني معتب بيني فورم بيني كونن قبلك لنا ما بلك قاله أنا فكرة يلا خدو أنا فوق يزغ بربر بدعاه هاي مالت تزارب إذن على قونا بدان كده سكوردي قعقع فديتي سحبك خا كريك يقني سلبوتات سان كلكي أجاباب غير خيدي معاتب كوت يخ جديدة هم رعوا كائنا بقى شركة تبليه تعلي انت خندي تسرحي كابزا حنت مش إثيوبيا تصلي بالنا يا سقاب صوري تحت تجيرنا حدا فيلم انت خن نحوات كندي تمرعوا كتعابيا سلدليا دي فلوور دي خنت سلدليا مس عنده فلو بلنا عنده بلا فلو نبلك انت يصقمالو وشو لعابي خن وشو لسريح خن تاخن تخون هذا الخن ملو معلتي اب امريكا تراكنا زوره تصليلو زلو انتي يزارب زي فل جديده سي كتمرعويه تبلنا معتب كوصيخي وبطعم حريقاتني اف كواس الساكيا زا عتو شرد غور كلكا الله هذا يفي وذا حدش كل عام تعالى على تيك توك زي اتمشي سكه كذا يا بوشتي كتصحفنا وعلى حساب زي سقين يا زي اوكي لاين مايك ستني متى تقولعكم متى بعنا اينته تعانتو يسدد كلكا ليش انا حاول من ابز خشينا قصني مايك ستني انت انا جديدات سدد كلكا اوكي انت تقبر ده مسح توارد وقريب انه كاي لا ازمارينو انت دي مسيركا انا سري مسبلكو السحيبيا كبر بلا بجخات كن حوات قال لي خن انا نو بقى ابي هوتي تصلوتلو حانت كريستيان مسلم كتحس كلها بقى فتويخم ود عدخي اخبريه بتدزارو وندحر نعخب مورد سحبك خوينو صقم يبلون نسب كتنقدو مالتي ما عتبكنا بالكنسي كمرعوكا قالت بلا زاس واي خنت وطقا دلخن دهان حجي دهان اقللا بيلي لو مسين دي دلو بوتاي مزحاس تا كمبيوتر كا يلان انديا كزنبلكي اسيد تخونن زربا كعزبا يقني يقرا تحت تلا تم فيديو كلتا سريح خيان دلخ اوصيان نا جديده اوصيان فروم داي فليت كال خيا اي فلوت كون وجهان حواي واي كون كابزي انترنت جديده انا كمرعوك يا تبلو ام لايف كمرعوك انا برتو ابزي معتبا كم زغيرات زلا بلا جديده نغسي عالمي كمرعوك انا بلتي تسرح اوكي اب لايف كم ساعه انت جميري قرب ما قرب ما يراس قريبا ما يدوا بعد فروم داي كاسيلكم دي ابزي اكو حجي اوكي تبلا سخا حجي نحن انت نفرح زلنا ازمارين حوي صرحون كو يمصنا انا نفرح دلنا سو ايام سو بيتهم حجي بحق ولا قالوا كنينا مدريهم انت انا حبت خانت تزارب إليك حد ندها تعمل وجهان حقونا ورثك خيت وجهان حقتم هاغراويان حدنت نابلكم كلها خن حواتكنا احتوداني خن با قرب هاجر كاليو يحواتك كريستيان كاليو
أنا حسابالاتني ود جغانو أبرق سيت مالا لسقني ኣብ ርእሲ ክስባይ ተሓዝዮ يا انتي سكا إن أبنت حجيزي ناهم دبهر رئيخا لخا ناهم ناي دق تبعتي دق أنسيو قال الزارب قدم حجي لحن ተመሊሽ ኣሎ إيوه حجي أفتي كومنت كريئو خلقو صوب التواهيلهم سي مرحينا دلوسي صوب الديكونو نمتاي نوعو مرحينا دلو كبلو خلق حساب خفوتو وقالي يخلقهم قن حدا كمخا سبسي مرحينا مبالسي نسوم نبعلهم مرحتو ديكونو نمتاي من حدا ولك أسب مرحينا يلوم كراون دقوم تقولو سلمتاي እንታይ መፀገም ኣሎ ንመን ምህራሚ ሕጂ ኣነ ሕጂ ናይ ዝመንእሰይ መራሒ ናይ ዝመንእሰይ ዝበዝሐ ሰብ መራሒ ምዃነ እዩ ዝፈልጥ እንታይ ንዓ ክነፍሒ ከዋል ሕጂ ኣታውዲ ጀጋን እንተኾንካ ኣኻ ኣነ ብዛዕባ ሃይኮን ኩን ዛርብ ደሎ እዎ ሞ እንታይ ነፍሒክ መራሒ ተበልዎሲ ንዓኽስ እንታይ ሓቢጥኪ ኖ ኣነ ሕጂ ንዓይ ንኣብነት ንሓደ ሰብ ኣውል እናኾም ኣብ ገለገለ ገዲፍካ ሕጂ ከዓ እንደገና ደቂ ኣንስትዮ እንዲ ተመሊሹ ገለ ዳእ ዘለዎ ገለ መርዘ እንዳእትሃልይዎ ትወዲ እምበር ሕጂ ከዓ ዓመት ዕሪፉ መፂስ ብደቂ ኣንስትዮ ጀሚሩ ኣይገርመካ ኣነ መልእኽቲ ሰዲደሉ ኣለኹ ሕጂ እንድሕር እንደገና ብደቂ ኣንስትዮ ጀሚርካ ክትወድቕ ኢኻ ኢለ መልእኽቲ ሰዲደሉኮ ኣቋርፃ ኮለ ገና ኣቋርፃ ኢለዮ ምክንያቱ ሓደ ኣነ ክሕልፎ ይክእልኒ ካልአይቲ ድማ ዓሚ ደቂ ኣንስትዮ ንድሃለክ ኦኬ ደስ ዝበለ ይበላ ሕጂ ድማ እንደገና ብደቂ ኣንስትዮ እንታይ ዝገበራ እንተን ደቂ ኣንስትዮ እምበር መርሓይና ተበልዎስ ብዙሕ ኣይትብል ኢኺ ፀገም ይብሉ ኣነ ሕጂ ነዝማሪኖ መርሓይና ተለዮ እንታይ ፀገም ኣሎ በተሓሳስብኡ በዛራርቡ ድዩ ብጠባዩ ድዩ ገለመለ ደስ ተይልካ ሰብ እንታይ ፀገም ኣሎ እስኺ ሕጂ መርሓይትና ክትበሃል ትኽእል ኢኺ ናይ ፅሉላት ዳንሲ ክትትውልና ትውዕለ ዘለኺ ሙሉእ መዓልቲ ዳንሲ እግረን ሓፍ ደብላ ትእትው እንታይ ክኸንኪ ንዓኽ እንዲ ጉርሪን እንታይ ይመስለካ ወዲ ጀጋኑ ስርዓት ይብሉ ሳዕስዒ ኤአይ እዩ ኣይ ኩሉ ኤአይ እኳ እዩ ወዲ ጀጋኑ ሽኮር ኣይ ድዩ ወላናካ ዶ ከርእካ ዶ ክሰርሓልካ ግደፍ ሓንቲ መዓልቲ ተሳሲዖም ነሮም ድዒጥ ውይጥ እናበልኩን የበል ከፍ ዘለዋ ተሳዕሲዒት ኣይ ላይክ ኢት እንታይ ክንፅብቆ ዶ እዩ ሪኽዮ ዶ ታንክቲ ጉሮሮ ካዓተክ እንዶ ኦኬ ባይ ዘ ወይ ፅና እታ መልእኽቲ ተባዲኻ ታዓንተ ወይ ታዋላ መፅያ ፅንሓ ኢኺ ኣብዛ ታሕታ ፀንሐስ ንእሽቶ እዮም ተዛረብኳ ንሺ ተዛረብ ኦኬ ስኻት ኦኬ ኣነ ጀሚረ ያ ከለኹታ ነገር ስምዕኒ ተቆልዓ ስኺ ተን ክልተ ቪድዮ ሕጂ ሎሙሸ ደምሲስክየን ሕደሪ ቦታ እንድሕር ረኺበ ክቕንየልኪ እየ ክነግረኪ ወይ ድማ ማዓተብ ክውፅኺ ከምቲ ደስ ዝበለክ ዘረባ ትዛረቢ ሲልካ እዚ ኣይኮነንቲ ክርስቲያን ተፍኩሶ እስኻትክን ኣብዚ መፂኽን ካበይ ከም ተወለድክን ኣይትፍለጣ ካብ ኣዲኽን ዲኽን ሙስሊም በቡኽን ዲኽን ሙስሊም ስለዘይተፈለጥክን ማዓተብ ጌርክን ግን ንብለክን ኣለና ነቲ ክርስቲያን ንምህራም ትሰርሖ ዘለኽን ተቋርፆ ኣይተቋርፆን ካብለክን ኣለኹ ንሕና በቃ ከምንጣጢዕ ቂዕ ከነብለክን ናብዛ ማስሜዳ ከምዛ ስነ ጥበባዊት ጀሚሩ ዝነበረት ወዲ ከማ ማእዝን ከይጠፋእክ ትቆልዓ ወዲ ጀጋኑ ኣታ መነይቲ ወታ ኣታታ ከማታሶም ፅብቕቲ ኢኺ ሽኮር ኢኺ ንእሽተይ ኢኺ መፃይ ኣለኪ ክተድንቕ ትኽእል ኢኺ ክትፈትው ትኽእል ኢኺ ብዛዕባ ሓዳር ዲ ብዛዕባ ፍቕሪ ግን ትገብርዮ ዘለኹ ትሰብክዮ ዘለኹ ግን ጠጠው ኣብል እዮ ጀዲዳ እንታይ ደ ተሪፍዎ ኣለይ ኣብ ላይፍ ኳ ክዳን ውፅኢኹ ሙሉ መዓልቲ ክዛረብ ዝውዕል ናይ ላዕሊ ክዳን ዘይብሉ ክዛረብ ዝውዕል ካብዚ ድሕንኪ እታ ናይ ቦካ ዲ ሓዛ ዒቅ ከብል ዝውዕል ዘሎ እንታይ ገባራ እዩ ጀዲዳ ትብሊ ናለው ክንደ በዓል ኤፊ ናለው ክንደ ዝማሪኖ ናለክ እንደዚ ዘመን ብሓሙሽተ ቆልዑት ኣለዎ 4 ኣለዎ ንዓይኒ ጠረኒን የበላ ማ ብራዘር ኣታ ድሓንኩም ኣታ ሕጂ ትህረሙ ኣንታ ዝማሪኖ ተሓንኩማታ ሕጂ ንየበላ ገለ ይትበሉ ኮሚት ይበሉ ድሓን ሕጂ ኮለ ገና ይቲ ንፀጉዋ ተቆልዓ መንዳ ትጅምር እያ ዘላ ድሓን ኣነ ጥሪ ዝፈልካ ንእሽተይ እሞ ንእሽተይ ኮለ ገና ክትምዕዳ ኣለካ ወዲ ጀጋኑ እዚኣ እንታይ ካ ትብላ ኣይትጋገይ ስኺ ተምሃሪ ስርሒ ንፍዒ ፍቕሪ ክተርክብሉ ይኽእል ኢኻ ትብላ ኣዝማሪኖ
أنا نفسي عليك مس لراس مسلم كرئة أكلني بقى فتي مسلم كرئة أكلني نفسي اما معاديه انت حبتي سكسخ معاديه حراي اذا كم عادي قرعه يا قوي نشتي بحركة أنت يسمعني رقدم ناي مسلم فقرس أقدفني وقله كم هسمعني هذا رقدم سيل كنت سخادي يكون نعوم يتهابيهم فنان ساس حقها ناي ذا قرعه حبتي تزارب ديخي يا أنا حق زربا كريستيان مس كريستيان كخونا له ولا دقخا كمان حد عينت هيمانوت كلهم كخلالو تزي كوينو جن ولا نعم من الناس تدفع لهم إياها أنا حق زربا أي دقفوني نام مسلم قال مخات اسم كمان إن كريستيان دليل خويني يسمع عني وا انت تاي تزارب اخي ساتم تاخذ لي ومعاتهم ريلي دليل هو مسلمكم مصدخون يزمرعوا مصدخون ولا تشاينا تخون أوكي كسفح مسلم مثال مصدخون مالت تخون بالانسيتي بلا كلنا مصدخون كسفح صحو مصدخون تخون كسفح كودي كبزحو ودي جاكا نشتي اسكا نعيها بني وجاكا نعيها هو جين دحريو كتمسلم على واديم زبلو اي دونو سو اواتي يزارمني جين وا بسم نحن حجون ناب كالخي كدت كلها تزرب حراي نابخه ناب كالخي كدت كلها سخي طقل يبلكن اندي ويا فتحت صنحي نحن نبل دلنا زعلع عقبلوا ناب كالي مسلم قال اي تئتونا فقري تحجي كاناتهم قال زي كونسي ابز مصيح كالي تبلي نزا قلعه طرايسي اتنشن غبري تزارب تخنكي نحر تزارب خنك افك حز حد قد قرورين ودي جاكانو اه أنا سي حدا جزيسي ورحي عسرت خلتي عسرت حدا قص خبابسي انت إذا تزاري بنيرة أب حدا نورمال مش عرفتنا قال خلناس أنا سي إلى سابزي أبز دنبرو لبوت خالقس صبغ نابرا صبغ هوت كنبرا لنبر قال إلى تزاري بسي أقعد كازي قرماي مني دبهالن كنا دقي مواري يوم مخنياتو سي حجي سخان تاي تأمن مسمت كاسي مسمتك جلس هو ثالو الكادي قاعد حاسب أنا أنت يدبر مسيلك خابزوم كابينات يا مسيلك أنا أبز مريت كله أنا خطعمان لني بقى زي لايف نايز عالم سي صبوك كنبرا لأن مسموت كوجن ولا حنتي أبز بلا يبلن ولا حنتي ناثي انترسي يكونني يزبل أنا حجي خابينات هايمانوت يبل كان مالتيو نو هايمانوت على نديو يخيل خونا مش الله تاي هايمانوت كان صنع حبه هايمانوت كان تاي أرثوذكس توحدو أوه مو أرثوذكس توحدو ده أنت تأمن ذا تأمن ذا تأمن نسمت كادما هيوت كم زلو تبزي تسرح السخا أب سماي دما نمتى يدنا نقالس ده سماياو نمركب ديكونني انت في هيوت كامس كذا كل نجار كامس كذا سي انت هاخذ لك أما نمتى يدا أمو أرثوذكس توحدو يأمن يختبل سنحي خا هو حجي انت دي مسيلك إكاسي أب كل تنجار تأتوا أب حاول هو أو أبي تدليلنا دلو مالتي هو دبلك هذا حجي كميخا بزعبا مسمت كاس هيوت يلندو قال ماله هو أنا تزرب حزر دلا هو دبلك هذا اللي هو قول يوم حجي مش مسمت كان صدقينا قلا زول سبات على مش هو تصدقون فرعان انت كم تدخل هو ماني حجري هو مسيلو نتي صديقهم دو مصي اعلمكم ديو انا حجز هو صاحي أرثوذكس سايكون كان هو هذا يكون أنا حسكت أنا حيفي جز كات خفت هذا حج فرم وياتو مزانا قاعد هو صراحة حاول جاكان دحين كذا فازيا لا جز كات خفت هذه خا أنا تو هاي مانوت عندي خا تحبي خا كريستيان أرثوذكس نابلكاس زربا خدر بيلنا ما بلا جز كات خفت هذا انت وجه لا جز كات خفت هذه خا انا انت ما نعيد فضل انت خا لا مو تصبو لا جز كات خفتها إيشان لهم برنامج مربطكو دك إيشان لهم حج بايزوي نعا نيبلو تزرب عنده قدفنا عندهم حارنا انت خاطر زارب الهواء دبلك هذا اللي هو أبز مريت كان لخاسي سلام تصبغ نجر بقى دبل طعم كتركب على لك هوتك انجيك تقبرون لك قال هم زبلي زلنا أنا بزعر كي معري زي أسا قطع زي أوكي تصنع حصار نمتى إذا أرثوذكس تو هذا الكاني حجي انتي مسيلك أسو أبتناي بتغرس نو بس إحنا يتخيل نمتى شيء أرثوذكس تو هذا الكا وصل زغونكو مو أرثوذكس تو هذا سي أتسبخ مو أسو سي أتأمن دبلك هذا اللي تسبكتكم كو يردعني جنزب لك هذا اللي خسي ناثي ولا ثار ناثي يزبلك هذا اللي هو نابنت حجي ما هايمانوت يبلين هايمانوت زي بالكم يحشك حمزم قلا زلو صعدوا بقى أبزي يبلعوا صوتي بقى
كم حشك أنت أنا هيدا أنا خردي سمعني دبلك هذا اللغة حجسي نتي هو الدرخبة مسمته هو الدرخبة سي بغمي خات فولت أمسي بينا يترخبه صنع نعس أنا كبرت خردي أنا أسمي لا كمي أنا يسمعني فوتني يقولون توم مش دبوزحو هاجراوين توم دبوزحو هاجراوين توم دبوزحو هاجراوين بزعبا مسلم دحر تزارب بابيلكا حادنا سلازا أمنو أتندقني شوب لكله ولا قد في دي فلت أحبتو نحبتهم كوب دحر يبلون يوم توم هاجراوين زبوزحو يبلك كدلو زبوزحو هاجراوين بلكله ولا نحبتهم كوب دحر يبلون يوم مهنياتو حادنا تبلا برؤسهم كستاي قرم يوم مسلم ود هاجورو مخانو هاجر تملكوته مخان بر كلا يبحبتو نحبتو يدو كم دي توادق يعملون يوم بقى تنضعش من دي أنا مسلم زراخب أب حانت هاجر تريا أب حبتي أب هاي مانوتي أي بتصحوني تقلالا مسرتو بقى بهاجر ترينا نرخب بهاجر حنت بهاجر أب هاجر جين حنت علامة حنت رأي حنت حساب تكون الوا بزعبا أب حبتها جين تايزي حجت يجي نعاخ الطافة في إيدا ديمبر إذا فوتي يكون لك لهم بعلي تزربا زم حلال فوست صبا يكون أنا ما حلال فو مانياتو بعرف لا دحنكم يسو نايزل عالم هيوت كتركبسي أبز زلو تبول عد سوتينو ترافي نايزل عالم هيوت كن بتيحهم كماتو معاس سويز معاس أوروبا غير كاسي هو أنت ما عاد أنا سمعت زمين با نو أيتو أنا ندحر أوتشي دخون سبزوتو بلوك يهجبرو ولا ديتي أيتو دحن مجمريا انت شو مخوين له مالتي اي تردو نزخ زاربو صنح زرباس قليل زربا يكون تردي ويو لا لا بصيحو دمص سبالو دي زارب زمن اوكي أنا تحصر قبل زخل أبزان إذا حاونا فورم دي قبل زخل نخلتو قويتا كتجزا أي تخيلني خا نخلتو قويتا كتجزا أي تخيلني خا أبو وانجيل زوي نحادي خا تجزا بزي أب مريت متشوت كتحلف دلي خا بتخا أورتودكسيل كا بيت كريستيان سلز سالم كا تصدق تدلي nothing أي كونني سجنبر كريستيان مالت مكرا مالت كان مجمرو أبز مريت بتحلفو مكرا أبز مريت بتجبرو سناي نجر أبز مريت بتجزو بحق إجزابير بوي خا منكس سماي كورسي أو رسني لك نيجزابير تلمنو أمريت كبلع أخستي زبلع زستكو ناي مريت نجرو وديو ناي سماي ملكتوني مالتي أمريت انت تصيمكا نهايمونتك ويكا نأمنتك مكران تدع حليفكايو እግዚአብሔር ጻማ ኻዛ ሓስበልካ ልክዕ ከምቲ ዕለታዊ ሰራሕተኛ ኣብ መሬት እኳ ዕለታዊ ሰራሕተኛ እቲ ህኩይን እቲ ብርቱዕ ሰራሕተኛን ሓደ ዓይነት ክፍሊት ክረኽቡ ይክእሉን ስለዚ እዚኣ ትመስል ማለት እቲ ሃገር ናይ ሓባሪ እቲ እምነት ከዓ ነናይ ግልና እዩ እቲ ሃይማኖት ከዓ ነናይ ውልቅና እዩ ሶ እዚ ነገር እዚ ነፃፂልና እንተንሪኦ ወይ ፈላሊና እንተንሪኦ ኣገዳሲ ኮይኑ ይስማዓኒ ቴንክ ዩ يا ثانك يو زمان حاولنا تايدا حنت شجر مسيلك كم زي نحن حبرت سبندينا كم مسلم حواتنا افتها قررنا حوار وحلنا كم حوات كم دك هاجر كم دك عبر نغلينا تم دلوا بيراتنا تخابير نقول جن ألس أزروايس أفتنا يتقري أمنا كريستيان تمتشيخا أمنا كريستيان بحفشة مسلم كوينكا كريستيان كوينكا مسلم قال نحر دليخا ويكتوس دليخا فتومي زي واحد لهم نعم ما عدا كسالخ انت باينا قال يوم زولخا وين تلكاني ان تحفتهم محلفون كو غيرني مسخا حفتغا مسكما عينت سب سوبول كاوندي كيت قال تقلع كوم بلا قين هجك انت حسبوا زين حواتنا قال انت بلا كم فاشل مثلا فقر اني بلا يا فقر مالت كاز غابير املاخ مالتي فقر غابير املاخ ندحر كاين غاني متحف قدس نوعرف بلكا خلصي اورثودوكس نحر كينكا مزي امنتسي اي تقرب اي تواسب قال بلكاي جي مزي امن تبلك الله مسلم ناتم امن سلازلهم ناتم ريليجن سلازلهم بهايمانتهم هايمانتهم اخبيرهم تم نعوم تمثل كده كروح بقولوا ده بيست نجري
أبتي نأمنت حنت مسلم تمر إخايا ويمسخها هلا كريستيان كين كاجلا ولا بأمنت سلزيت الرخب صباح نقول تعانت حذاري خاطر من شويتهم تولدهم كل أخا كم زت عايز بارا له بهلا نو هيمانوت نايول كي قال نو هيمانوت نقول سبز ترنف حدا كافت إنه عبرت سبات ترنف وما ما أخيلهم زخيت كان دي رقاحي لازم نسوم كحفتهم توصلهم أيدلين يوم سام تايمز انت إيران تحكي كاني نزن حواتنا أول قال بغمزة زربا حدا جزي بعد جزا تبعي سنيري أي تيك سوكلور نيرا تقولي أنا بحكي أنا تبعي سدام استسب مسلمي وانت ما هون كان هنا حواتكم نوستين قليل وايك توز دايلي حفتها غمسولكون نووي لني هو حفتها كم من يتبلز كافتا حفتي يتبلز نعم زغون أبكار زربا نخي أبتي لشعو قري فيه معناتو دعزها نقرات هالو غمزي حواتي غا دك عدي غا حدا رأي حدا علامة غلو كاخيلي كم دك هاجر كم زيقاتات تخابا بركات غير كم بير قال حجنا متى نوز خشعو حانت غما عند حريل كاغ نسوم افتحي مانوت كحسب كله بمولو امي ما بحد زموت بلك الله ولا بملكع بهيرات قالنا بهيراتنا تاريخ يعني تي ابناتنا تمشي خاغن قال انت بلك انه غمزن دي قال لا انا جي نسل هيمانوت كايل كان دحر ديت سيف كينكا وي مسكل ناي زغابير ناي بيتان يرسوس ديت شكم دحر كينكا كما يركا هاودي نوسخا انا كريستيان كتلن كريستيان يكون كان so this from the حاونا يا كاب قال نبلص حسن دلو ግን እቲ ኣብ መሬት ኮይንካ ኩሉ ነገር ወዲኻ ክትከይድ ኣለካ ዝብለካሲ ምንዝርና እውን እኮ ፅቡቕ ነገር እዩ ብስጋ ናይ ሰባት እኮ ጥዑም እዩ መስተ ካልእ ዝወልፍታት ገለ እኮ ብስጋ ናይ ደቂ ሰባት እኮ ተባሃግን ተሃራፍን እዩ ዝሙት እኮ ከምኡ እዩ ናይ ስጋ ነገር እዩ ከመይ ጌርካ ኢኻ ሞ ነዚ ነገር ኣጠቓሊልካስ ንመንግስተ ሰማይ ክኸይድ ትብል ምክንያቱ መፅሓፍ ቅዱስ ዝብል ድሕሪ ሞት ሂወት ከም ዘሎ ይዛረብ እዩ ስለዚ እሳ ቁርብታ ሓሳብ ከመይ ጌ ሓሲብካ ኣይተረዳእትና بايزوي ثانك يو زمان حاونا اسكا نزلنا والحوان عدل كلمه دانو اسكا تزارب كنوتو دمو كنوتو ولا اوي صنع دهان نتوينا دحرت حسابنا تقبس لا دهان صنع حساب حمش تعرملا لا بزعبا يكون نورمال يعلل دحان يا علل شيء مش حبها سلام كيف يمسيون سلام دان ما نمشي سلام يسوي متكن أبزي أنا حاونا عندي رئيته ماسي أبغى أتنحى حفشاسي تي أمت أنا أرثوذكسي أفلت أولا كهلو النايت أنا حنديو حجيجن زي هايوانات وكيلوس أرثوذكسي ندابلس نزاقوال كأ مليسو مرأي كن زخناس أنت أركستي أخوينو تباي تزاربن مالتي دساي بلنيو أرثوذكسي مغلطي زي كل ነገር እዩ ማለት نعم نحنا ግን ካወቦታትና ካወቦታትና ካወቦሓጎታትና ዝፀንሐ ኣሎ ባህል ኣለና ግን እቲ ሃይማኖትካ ብስርዓት ኣይንፈልጦን ፀኒሕና ከምዚ ብልብናሲ እቲ ሃይማኖት ሲ ኦርቶዶክሲ እንታይ እዩ ጥቁና ሃይማኖት ሓንቲ ሃይማኖት ንስያ ካብቲ ካልእ ሃይማኖታት እቲ ካልእ ሃይማኖት እዩ እዋ ግን ኦርቶዶክስ ባህልሲ ነብሱ ዝኸኣለ ኩል ጥንታዊ ሃይማኖት እዩ ክፈልጦ ዘለዎ ማለት እዩ ወላ ንሱ ሕጂ ከም ድሌትካ ትዕንድረሉ ሃይማኖት ወይ ከም ድሌትካ ትኸደሉ ሃይማኖት ኣይኮነን እንተደሊኻሲ በዚ ሽም ወኪልካ ሙሉእ ኦርቶዶክስ ኢኻ ተፅርፍ ፀኒሕካ ተተረዲእካ ማለት እዩ ኣነስ ኦርቶዶክስ ኣይኮንኩን نورمال تراين حكم برناي فروم داي انا صبغي رفضتم يا هاجراوين فضتم يدحن نطرا ودي جقنا حونا نو وجقنا عادي ولا سخاطي يلا ناي هاجراوين قال لك كنا تنزيع حفشاوي مسلم كريستيان كينغا زي ولا دبس حدنت نتي نو حدنت نديو تمص صقم مسيركا انا حجي هاجراوين زول كلهم ما يكونون ግን ውሕዳት እንታይ ኣተኣማም እምነት ኣለዎ መስልካ ሓድነት ኣነ ኢለ ቀድሚ ሕጂ ቪድዮ ዝሰርሐ ኳላ ቅድሚ ዓመትን ገለን ኣስላማይ ንመሬት ኤርትራ ይተዋዲቕላ ሰለፍ ሓብተይ ኣይኮነን ተዋዲቕላ ንመሬት ኤርትራ ጥራይ ደሙ ዘፍሰሰላ ንመሬት ኤርትራ እዩ ንክርስቲያን ሓብተይ ንኽምርዖ ኢሉ ሰለፋ ንምውናን ኣይኮነን ሶ እቲ ክርስቲያንካ ከምኡ ማለት እዩ ንሕና ኣብዚ ሕጂ ክንገብር ዘለና እተን ሕዋትና بسترس ديو بتصقم ديو بقلة ديو كم خبلا خلوا عقب كتبنا لك اندحر يواتساني لا كهلم تبل مهنياتو ابانا ديانو زولدوا كمان لو بعبيو نحنا قلنا ما سمي داوت يا
مع عتبة أنطلطيلا خلا نحد مسلم متلكا كسعام مرعاه قبرلك حمزة قبرلك نابلت كلها عقبنا حنبلا تماي نبلنا نحنا صراحة عقبي ذا سوية نتوم هاجروان قليل دمبر يا نساهم أنا يتدلني حكى ሕጂ هلا ወዲ ጀጋኑሲ ብቐዳማይ ደስ ዝበለትኒ ማለት እዩ ናትካ እቶም ክልተ ስነ ጥበበኛታት ዘምፀኻዮም ፍታ ናይ መጀመርታ ማለት እዩ ኣዝዩ ፅቡቅ ማለት እዩ ሰብሲ ንሓደ ነገር ተምፅኦ ነቲ ስራሕካ ወይ ነቲ ቢዝነስ ንምዕበይ ዘይኮነ ሃይማኖት ሃይማኖት እዩ ጆክ ከዓ ካሊእ እዩ ሕጂ እንታይ ድዩ ብኣና በዚ ናሃና ሃይማኖት ዝሽቅጥ ብዙሕ ሰብ እዩ ዘሎ أمي تكسل زو ኩልኹም ማለት እዩ ሕጂ ሃይማኖት ናይ ውልቅኻ ይገለገለ ኣይኮነን ግን በዚ ናህና ሃይማኖት ጥራይሲ ብዙሕ ነገር እዩ ዝካየድ ማለት እዩ ኦርቶዶክስ ከም ዘይፈልጥ ንፁር ዕላማ ዘይብሉ ቁኑዕ ራእይ ዘይብሉ ደስ ዝበለካ ትገብር ትሰቲ ትዕገርግር ከምኡ ዓይነት ኮይኑ ሕጂ እዚ እታ ናይ ባቕዳይ ዘምፀኻያ እቶም ስነ ጥበበኛታት ተወቐሱላ ዝነበረት ንሰብ ናትካ ቪውስ ክትዕቢልካ ብዙሕ ነገር ትገብሮ ኣድላይ ኣይኮነን ኣብ ናህና ሸቐጥሲ ክህሉ የብሉን እቲ ካልእ ዝሽቀጥ ሃይማኖት ከሎ እዚ ተወሳኺ በዚ ናህና ሃይማኖት ፍቕሪ ገለ ዝበሃል ፍቕሪ ሕራይ ኣቦትኡ ግን ሃይማኖት ከዓ ነብሱ ዝኻለይ ከምቲ ሶም ቁርኣን ምሂሮም ዘዕብይዎም ኣነ ከምኡ ሃይማኖት ኣለና ማለት እዩ ነብሱ ካብ መጀመርታ ናህና እኮ ዓብኽማን ኣብ መፃፅኡ ዝፍለጥ ስለዚ ቴክ ኬር ፍሮም ደይ ትብል ዘለኻ ብካልእ ብድሌትኩም ጆክ ትፃወት ትኽእሉ ብሃይማኖት ግን ሃይማኖት እዩ ማለት እዩ ነናትካ ውልቀ ሃይማኖት ኣለካ ግን ጆክ ካሊእ እዩ ሃይማኖት ካሊእ እዩ ሲሪየስ ትኾን ኣብ ሃይማኖት ኮይኑ ሲሪየስ ትዛረብ ኣብ ካልእ ውልቃዊ ነገርካ ደስ ዝበለካ ዋላ መልሓስካስ ድሌትካ ተዛረበሉ ስም ኣርእስተ ዋላ ሕጂ ሰኻሲ ኦርቶዶክስ ኢልካ ክትዛረብ ከማን ካልእ ትዕልል ሳክት ሕጂ ሲ ወዲ ጀጋንቲ ብቐዳማይ ንዓይኳ ከምዚ ዘሊፍካ ውፅኢኻ ኒኻ ሓንሳብ ሎማ ዓንቲ ግን ዝዓደል እንጓዓልካ እኳ ማለት እዩ እዚኣ ንእሽተይ ፅቡቅ ተዛሪብክሲ ዋይ ኣይትሕረቕ ነኖ ማለት እዩ እስኻ ትፍቱ እንታይ ድዩ እቲ ብነብስኻ ትፅላእ ኣይኮንካን እንዲኻ ተመሊስኻ ነዚ ዕድልካ ሂብካ እንዳሓን ፅቡቅ ተዛሪብ ኣለኹ ባይዘ ወይ ፅቡቅ ተዛሪብኪ ፍሮም ዶይካ ናይቲ ሓደ ምሽ መፂ ነይሩ ብቐዳማይ እንታይ ድል ነበረ እቲ ወዲ ምሽ መፂ ነይሩ ጓል ኣንስተይቲ ክትዕመፅ ኮላ እንታይ ገብር ነይሩ ኣምላኽ እንድሕራር ናትዩ ዳርጋ ናትዩ ይደግመልና ዘሎ نو أنا تزارب كوكاي بمول أمسي وأنا يبحق اسم لك هذا اللغة أنا قد محجي قدمي ورح عصرت حدا دي جلس بزح حسابات دحن حجي قد دحن ترى قد دحن أنت يخبر لك هذا ليه حنتي استير لا حنت حساب الله أبناتي شري لي اللغة رأية بتحاتي أبناتي تي اللغة أبناتي آتي خير رأية حنتي تحستياسا خنقنير لنا كتفوتوها سمعان الغادة؟ لا ما قلنا يتار استد الله تاركاني؟ الله لا صباح الدحر صباح الله عبايد خونا تار استد مولي عشكا خمت الغادة مش أكل حنتي صبغتي إزي أخا قبلت مش أكان عخان تلاي أم مسرح أخا زرلا زيا هو خابزم سقيلهم استاخو قبرزو عليو أبا الله خطري أخا انتايو تناتو كونا تاتر أيومو أقد داسو تغوين شعي كنوم صينا مغنياتو بوزحات هنا زيا دبلكا ياغين نيبلا حجي تقريت عندي هذا لا بقونات بلك اللهم نيبلا برازيل نيبلا من دزيم هو قرص ويا من ديكو بني مستعد قبو هو دا تازبلكا هايمانوت قريت ما يمدلو بقونات بلك اللهم اي قرص واني ما قرص واني امتحان دورو جميرو مخرايم بقونات بلك الله هو دحان حكيت سلازقون كاي نيبلو دحان هو جيجا خروخ بولكان دم دوليو ان هنا دحنا وا جيجا خروخ بولكا بايتبل انت اللي هتقبر صنيحه هو دحن نطرا وجهان حوي اوكي دحن مني اسكسخ تزاربي اذا سولو تبل دلا كي تردى ان سدي دلا دلهم نيشتين بس او سيدا دام متيسقيله ها
أسمير لا تأتت إلى لا أزمارينو نعدل هابانا ذا سولت بلدلا نيشتين بس هاي تردع سمعتك نسجلها يا مسلم جاس نعميت على فونجي راغيتون سؤال تزارب سكام ميتوتي ده انت احنا نملسينا مستوى على سولي 4.89 نجاس يدو هذا ده أهوين ناي سولو بوتسر على ترى سولو فروم تقول لك تقول بس جينا بس فريد كهل هذه أنت هي دا تسحو قدر لهم قليهم نو دول حنت كم يبلون انت وين مساوم ود شو عت أوكي وا انت لا فروم لسه الله وات ذا بروبلم ابصراحه الله ده انت ني هتزاربيات لا دي From the cow. وجهان كو ثري اكشن راسو بروبلم ود شو عت شو عتا عن سبا دي هبلا الله بزي ود شو عت عن سوا يا ودي شو عتا عن سبا ودي شو عتا عن سبا الغادية اتاود جاكانو صباح برك نعتم برساعة 4 يسس اخو انا سقي لمساهم تعمل لي ستايز قبل ها الصراحة دي هاكيد نقو هو ساعة 4 كمان ساعة 4 يسس بقى دحان خمسة صنح بقى مسيد نو يدكس جروفن السلاح وين لا يعرف انتي اوكي قررين تزارب اسكب على اسمير ده هذا كبيد وانزا سلم ساعات وتزاق زا عندعلا أسمير جزر سقطي فقط لا لا أنا كوكونات كم يلو جاكانا حوي كوكونات كم يلو رسو وي عم حنت غزا يغعرني ربزعبا مونيكا وي ثماك حسا كان زبا يرغب مالتي ورقة حديقة قبل مو قالوا خفي ومشكلة زعبا أبونا ونزارب نيري بزعبا أبنا خانتنا بالحجة قصص نوعها وخيري إثيوبيا أي أمنا كاني أي أمنا كاني ولاريتي قبزن بالعض هذا كوكونات انت اذا تا فيديو دي مسات الندع أفي خار ودي جاكانو 4 ساعات دازمارينو 4 ساعات يبكى له ودي جاكانو 4 ساعات يقرا تحت حتني نفات أوي وا 4 ونمن نزي قررين كلا بعها تكال سنو كويليو أنا تخصص الله نعم انت بالنيرو جزانا منقست سي بي انت تعجرا سابلاشاتو بي تسخط سرحيو وغير نغير الفطر بلي نحاول نعم اخي كسك دحان سقولي إلى عجل أدر يا در أي عجل سقطي لا بتخدرني ورد فوتي يا خاصة ورد فوتي انا اندحرانك سابيلي انا اشتي روماي انك استبيله قرورين ده انت خينا تميلا قرورين قرورين كعلالك نايبين على من دي دلو خينو تعالى وبوت نحسك حنت قشامت يلا قصو سلام ديو كم هيك سلام دي من دي زمارينو امسي خوي حوات عامله مسكين سلام امشي أبغى ازمارينو من دي ولا كميكا ودي كنا وهو من دي يا قصة بعد بس بلجم برو اوكي سلام دي وصل صدحني اخي كم كان سلام يزمار نحوي كميكا عامله مسكين سلام كمي عدي هيوات قلا آدمت كمي حالي بقول لهم هيوات غير مسجد سبب واحد يفو غير مسكين بوغن كرامي بدعم صبا سلام يا
كيدو يختول كلا ودامتنا مزس ودامت كم حليفه حجة خادك ما كنا نصبر لنا تدامت أنا لو دامت إذا جلوري. صرت بالدلا باز مارينو عند حردي تزارب كنا سولو أي تزاربني أقدفها حجة تزارب أي تغني أنت تقيت كلا مويتك أي تزاربني عجي قدفها ليبة قدفها تزارب أي أم بس أكو مسيحي تسديد يو بكانت كقداي كيكا كان عقام ملكت قدفها أي تزاربني تزارب أي تغني عجي صراحة لا بصراحة دي هذا يا تزارب أي تغني عجي سقع نود لا تزارب أي تغني يعني نشتي تزارب حوات نشتي تكالكو تزاربي. وتدلس انت قاطع تكالكو وتدلس قروب حقوزني انت تعيد انت هي اللي وادي كل تقرشي ذا أهلا سدل كده قلال لي كنا دس نيو دامسي تسلم كبب زبل أمن دخل سدل مريخ نيو دامت دقيتي خي عنتو إذا أكو كده مسجانا رغيبة سغا زمت أخذ كلام في زهل لي على عريف الله بلا القانش عزال لي على عريف الله غانس هو جين كير أخو تنيو دامت دقيتي خيو كده فنو انا اويتو اوكي هاي هذا حرق اصيل هري كوينا تاني لما ناصر أسرار حمد متمركة إلهما يا رحادن تاني دبلا وتبغى يرجع مارنا تاولينا أنا ما بنسر حانت اتيا سميت لي قصيلة حتى خاطر أزمارين أنت إذا تزحبيت وداد مثل مع غير كان دا مثلا أنت مع الدكتور دول كل شيء دقمة اللي هذا تريلري ربعي مع الدكتور يجي ركلي ده حدي فقاله اسكت صنحوا كاريوكم زعلعة كبرتات خدينا بلد أنت يا دامو لا تطق عليها تمدبنا كلها نعس كوزي نعوزي وا قدف يا خالد قدر كريم سلام بلي سلام اوكي بقى سلام يلا كل كاميرا أخذ الدولة صنيحة حجي بتاعتي ونيم لين زمن عاركي ما يوعك مسيلك أتني سخاخة ترى اي ودي خطقع ترى ايوا كلهم طقعوا بقى سوا غزا ملي وجهان حوي محلف يقولون أنت مرة عند زعمت زي أسي عمتها يا بؤنة عملت بلا عساتسك بلا عساتك سومن ولا سوا إذا والله كل ده هم يجرس كبل سوا كويس زارب له بزعبة سوا زعبة سوا داخل زاربه والله على تعوم نهوت بولسك نهوت بول هذا بعلى بحقه نيرم دعلو نيرم سي شاهي باتسي أبنا كسي وراي كويو تعم بالوا تسي كوي وتعم كخون سكا شكر إتنا له نسوا ده ني شاهد أنت يتعم قبل مالسي شاهي سي شكر إذا أطوله هو ريسبكت نسوا تعم كتبلو لك عبتاتنا خاطر أسمع حدي سوا تقول دسخي تعم سوا تخوين قلا تعم أبيت وحل النت إيدي وعرخ قلب له ومو سوا كتبلي خطب إيدي وعرخ لك ولا سوا حق زربا حيالي مش أسرار دورتي حبل نابل قصة لك أنا لك وأنا عغان ألقانش إيد بارق طعم بلات لك الله يا وانا إلي عندي جن نسواس تبلي خا يا نشاهي جن نشاهد أنت يدعم كل اليوم نبون كمان نحشد نبون كمان لا ولا شاهون ولا تميز قربت لك طعم تلك سويت حقوسيا أنا أنا تزاربكوا حاجة حاسكم عن تعم يلو تعم شاهي لو حدا هات تسيلو تعم خوس شكر كواتينا ليلو يشكر تأتي وكل جزء جبنا بلا انتهي مسيلك انتهي بهالا لو مسيلك حج what is sweet because the sugar is inside the front of the psychology يا كات مسشو بتعم قال عنا تازيا
قرعنا ترديات كذا بتعمي ابا خلنا ندي تردع كذا انجليزنا እስከ ተርጉመን ላ እንታይ ኢሉ ብእንግሊሽ እስከ ተርጉመን ላ ዝበዝሐ ሰብ እንግሊሽ ترديات تقصر مكان ترديات نلا ترديات እዛ نفرقوا ما ሽኮርሲ يدلنا ኣብ ውሽጢ እታ ሽኮርሲ ኣብ ውሽጢ ሸውዓት ያላ ኢልዎ بقى ساعة زربا ኢፍሮንዶ ኣካዕ ዘላ ሳይኮሎጂ ማለትም ኮይ زيا ردت يا زمارينو بزح اندتي دغون استايل ولا ازمارينا حوي زي ኣባ ብራዘር ተርጊሞምና እንዴ ፍሮም ሓንሳብ መንራዳ ተርጊምኩምና እንዲኹም ሽኮርዶ ማይ ኣትዩ ደገረድና ኣለኹም ታ ኢፍሮንት ኦፍ ሳይኮሎጂ ከንታያ ሰኻረዱና በሉ يا انتي سايكولوجي قالت تمصالخا تودي قوموا ابا كويلكا. تزربكا انا شو بزعبا شاي فانيرا نعم، ولا بزا- تقوم ساعه በዛ ፍሮምን ቅሱን ዝበልዋ ተቐቢልና ያለና يا كل جزء بزعبا شاي انجلش غيركا يا كيف تصدلكي ابي دلتنا እንዳተፋጠጥ መሲላ ዳፈጠጠጥ يحوات زلكم نزيا سولت بدنا حق زي ربا قال نجر دليات الله مسلني ወላ ማምና እንዴ ለክጽቦት ለማምና ቀራ الزمن زغلا شحال العلاج لا لما انا دا اب ليبيا دلو صقمات بلمبر ابز غزا دلو صقمات كصرو مالن قدم كنوقسالني بوصري خمسة بز خجمرالن كهرمم اف لا خدو اسكان عسى سددلا نزا سولو ቀደም ስጽግም ዝበሉ እዚ መጀመርያ ናይ ስታይድ ነበረሉ ናይ ስራኤል ምኻት ገለ ዝነበረሉ ኣዝዮም ተዝበርቲዕዎም ገለብቲ ዕዳጋታት ገለወርዙ ነይሮም እንቶይሲ ሰሚዕካ ያሎና ሓደሲ እንታይ ድዩ ኣብ ኤርትራ ነይሩ ተድኸውን ገለገለ ሰብ ካሕሳ ዝበልዓ ኣሎ ገለ ከዓ ድፀልእ ኣሎ ፅቡቅ ድማ ኣይኮነን ማለት እዩ ግን ኣብ ሽወደን ደሎስ ኣብ ኤርትራ ኮይኖም ክሓሳ ደኖ በቃ እዚኣ ጉዳይ ክእትወላ ይደለኹ እንደለኹ ኣነ እዛ ናይ ሞት ወዲ ሞት ኖ ሕጂ እንታይ ዲ መሲልካ ኣብ ኮሚታታት እቶሞ ግን ትረፈና እዛ ናይ ሞት ወዲ ሞት እሱ ግደፎ ድሓን ማዕርክ እንደ ሕልና ናይ ሰብሲ ዜሮ ከም ድኾንና ጠፊእና ከም ዘለናስ መልእኽቲ እዚ መልእኽቲ መፂና ዘሎ ማዕርክ እንደ ሕልና ዘይብልና ምዃናሲ ነዛ ዘይነብረላ ዓለምሲ ኣነስ ነዛ ንብዘይ ፀሊያ በቃ እሞት እንኳ ኣለዎም ከዓ ሰብካ ክቡር እዩ ክንደይ ደቂ ኣንስትዮ ድን ጋሕ ኢለን ዘለዋ ብደይ ሓደ ነገር ብደይ ወሊደን ተባሂለን ተሓሪደን ዘለዋ ብደይ ካሓሳ ብደይ ገለመለ ነኖ ግደፍ እየ ድሓን ግደፍ እየ ጥራይ ግደፍ እያ እዚኣ ተዛሪብና ላይና ከማን ብዓብዩ ከማን ሂወት ሰብ ይጠፋእ ኣሎ ምክንያቱ ንክንዛዕ መትክ እንተ ኣምላኻ ፅኒሕኒ እናበልካ ከላ ሓደ ሰብ ፀጊቡ ድዩ እንተገለ ድዩ ከቐትለካ ከሎ ነዛ ሕማቅ መዓልትሲ የለኹን በላ እግዚአብሔር በቃ ጸሎት ጥራሕ በቃ ኣብ ዓለም እዚኣ ኤሮፓ ጸሎት ጥራሕ ይምበር ካልኦ ላ ኣመቕታል ኖ ኣመቕታል ክትጥንቀቕ ኣለካ ስኢልካ ኣይኮነን ሕማቅ መዓልቲ ገለመለ መኪና ግን ገይሩ ይኮነን ረጊፅካ ኮ ኖ ወድ ጀጋን ሓዊ እንታይ ብለካ ኣለኹ በቃ ነታ ሕማቅ ካብ ሕማቅ ሲ ንምንታይ ጸሎት ትገብር ካብ ሕማቅ ኣብ ፈተነ ይትእትዎ ብዙሕ ነገር ኢኻ ተግለጋለ ፈትዩ ኮይን ኳሱ ንርእሱ ሰላም ድኽረክብ ዱ ይመስልካ ንኩልካ ጥፋት እዩ ኩላናስ ክንፅሊን በቃ ክንፅሊና በቃ ዘለና በቃ ንዝኾነ ነገር ነፅቡቕ ነገር ንክንከውሲ ሰይጣን ስለ ዘሎ ንኸይስሕተና ጸሎት ጥራሕ ኢና ዝኽል ምክንያቱ ኣብ ናይ ሰብ ኣትኻ ንምንታይ ከምዚ ገይሩ ንምንታይ ከምዚ ገይራ ክትብላ ኣይትኽእልና ታሽዓ መዓልትሲ ትብል እምበር ነነ ኩሉ ሰብ ዝገብር ሰብ ዝቐትል ፅጋብ ጥራይ ንዓይኮም እዩ ሕማ መዓልቲ ሸጣን ደፊእኒ እንታይ ኣሎ መሲልክ ሸጣን ደፊእኒ ዝበሃል የለን ደክሎ ሰብ ክትቆትሎ ከማኻ ፍጡር ክቆትሎ እናኸትካ ሸጣን ደፊእኒ ዝበሃል እዚ ሲልካ እዩ ኣነ ብለክሎ ስረስ ዝነግረካ ዘሎ ወዲ ጀጋኑ ምክንያቱ ሓንጎልካ ክትሓስብ ኣለካ እዚ ደም ኢኖ እንታይ ብዛዕባ ደም ናእትኻስ ሸጣን ደፊእኒ ስማዓነ እንደ ወይ ጀጋኑ ሰብሲ ግን እቶም ስድራ ግን ብጣዕሚ መን እዩ ኣብ ሽግር ዘውድቖም ስድራ ተልካ እቲ ርጉም ወዶም እቲ ርጉም ወዶም ንሓንቲ ገዛ ምልእቲ ክዕንዋ ይኽእል እዩ ብፍላይ ኣብ ፀገም ስእነት ፀገም የብሉን ደም ግን ክትጥንቀቕ ክትክእል ኣለካ ሓደጋ ውዝቢ እዩ መንኪና ሓሽካ ከለካ ሰብ ክትሃርም ወዝቢ እዩ ፋሽ ጌርካ ዲኻ ካራ ጌርካ ድዩ ብበሊሕ ነገራት ድዩ ብካልእ ድዩ ብሽጉጥ ድዩ ሰብ ክትቆትሎ ግን ነውሪ እዩ
نملؤ سدرا بيتي خاخات لكمو سو كتستبلا لك يحريقك هدئ كتحسبوا لك بقى إذا الشيطان ده فيه ودي جاكانو نا أبنسي نا أبنت سبسي يموت مش معلتو بس حاميتها قال زبهال سخميتها أمنو اللي زحج نا أبنسي حنزب بليس نا أبنسي مفرحينا وانا نحن دفر حيكون نسي دفر حيكون دفر حيكون كاوز كاوز نوعيكم كون انس عدل هابيد حن هو نوعيكم كون زارب زلو ناب نسي اذا كنا تفطير سبات بزحات ميتم اودر حجي ازم سبات اليوم اتو كنا سلازمص اليوم ميتم ويسي تي معلتهم يبزحوا انا ساب زدي سما معلو مغنيات حدا سب نغرات انت كاي خاتموت مغنياتو نغرات مسغاطمه نابتو غعزم استبغسكا ኣብ ዝኾነ ነገር መዓልታ በፅሒ ይኮነ እንትመውት ዘለኻ እዚ በቃ እቲ ሽግር ምስ ተፈጥረ ኦረዲ ኣብቲ ሽግር ቦታ እንተ ዘይተረኸብካ ግን ክትመውት ኣይትኽእልን ኢኻ ሕጂ ከምዚ ናይ ሊብያ ማለት ንኣብነት ሕጂ ሲ ራእያ ናይ ሊብያ ራእያ ሕጂ ናብታ ባሕሪ ትመፅእ ኣለካ እምበር ናብታ ባሕሪ እንተዘይ ትመፅእ ኮንካ እስኻ ናብ ካልእ ቦታ እንተኸይድካ ክትመውት ኣይትኽእልን ኢኻ ንኣብነት ኩናት በወላ በሉ ሕጂ ኣነ ካብታ ኩናት ካብቶም ብጨተይ ወላ ፈሪሕ የበሎ ወላ ገለድየ ኮይነ በሎ ኣብቲ ኩናት ከይደለኹ ሃዲሞ ኣለኹ ካብኡ በሎ ንኣብነት ኣይሞትኩን ግን ሰብ ግንሲ እቲ እንታይ ይብለካ ሰብሲ ዝኾነ ሰብሲ እንተሞይትስ ኖ መዓልቲ ስለ ትበፅሕ ድያ ኖ መዓልቲ ይኮነን ንኣብኡ ስለቲ ኣብቲ ነገራት ስለ ዘሎ ይትመውት ዘሎ ሰብሲ ከምኡ ትበሃል እንታይ ኮይኖም ዳቶም ካልኦት ኣብ ኩናት ዘለዉ ዘይሞቱ እንታይ ትገብር መሲልካ ኖ ፍሮም ዶ ሓደይ ፍሮም ዶይ ንጽባሕ ንጎ ናትካ ንበይንኻ ጸሎት ክኣትያነ ኣቦታት ክንገብር ኢና ጸሎት ክንኣትይና ምክንያቱ ስትገብሮ ዘለኻ ብሰንኪ ድቃስ ድዩ ብሰንኪ ገለመለ ፅንሒልካ እውን ሶማይ ከመይ ገይሩ ምስ መሬት ብደይ ክስታይ ከመይ ገይሩ ጠጠው ኢሉሎ ከመይ ገይሩ ዝደበና ይቃሳቀስ ኣሎ ገለ እናበልካ ክትመፀና እዚ ድማ ካብ ምንታይ ዝመፅእ ካብ ምሕር ሓሳብ ካብ ምሕር ምምርማር እንታይ ዓይነት ዘረባ እዚ እስኻ ስደት ክወፅእ ኢልካ ኣነ ሕጂ እስራኤል ክኸይድ ኢለ ሓሰብኮን ካብ እስራኤል ኡጋንዳ ሩጋንዳ ጁባ ናብዚ መፅየ ካብዚ ንእስራኤል ከይደ ካብ እስራኤል ነጀገነ መፅየ እንደገና ንእስራኤል ከይደ ተኣሲረ ነጀ ተመለሸ ኢትዮጵያ ከይደ ሰለስተ ግዜ መን ፈልጦ እዚ ኣይሓስብ ኣብ ሓንጎለይ ኣይነበረን እጂ እሱ ከምኡ ክትብል የብልካን እዚ ሲኢልካ ፍሮንደይ ኖ ሕጂ ብኸመይ ከረድኦ ደሊ መሲልካ የቕሬታ ታዳ እምበር ናብቲ ባሕሪ እኳ ይድለካ ዘሎ ናብቲ ከመይ ገይሩ ኣትዩ ከመይ ገይሩ እዚኣ ሕጂ ክዛረባ ፀንሐስ ሕጂ ሸር ኢሎም ላይ ቆርጮም ስውትፍ ኢሎምና ንኩላትና ያ ብወሳብ ሰደልካ ልኽሪያ ገሪም ንክሰልጡ ሸር ኢሎም ላይ ንዓይ ኣይ ኣምናካኒ ነዚ ናይ ምንታይ እዚኣ ሕጂ ክዛረበላ ፀንሐ ብዚኣ ነዚያ ኣብኡ ለና ኩላትና እንዳተዛረብና ሕጂ ሸር ኢሎም ላይ ክገርማካ ንዓይ ኮነ ኢሉ ተላኢኹ እኳ ይቲ ተላኢኹም በቃ ድሓን ብፅባሕ ከዓ እትዮ ወጀጋኑ በቃ ቻው ፍሮም ደይ ኣይትጋጋ ዓብ እንዳበልናካሲ ብራዘር ጸሎት ግዜ ተዛረቦ ዘረባስ ክትፈልጥ ወላብቲ ናይ ሃይማኖት ንሓ ክንነግሮ ኣፍልጦ እንድሕር ዘይብልካ ንፍሮም ደይ ኣብ ሕማቅ ኣሎ ጸሎት ክንገብረሉ በስማም ሃዳ ምክንያቱ ሃገራዊ ሓውና እንዲ ከዓ በስማም ፍሮም ደይ ኣምላኽ ኣቦ ይሓልዎ ኩላኻትኩም መላእኽቲ ይኹኑ ምክንያቱ እዚ ሓውና ኣብ ፅቡቅ ኩነታት የለን በዚሑ 24 ሰዓት ኣብ ዝተኸፈተት ላይፍ ብዛዕባ ሃገሩ ክዛረብ ዕረፍቲ ዘይብሉ ምሽክናይ መን እዩ ተዛረብ ኢልዎ እንድዒ ሕጂ ከዓ በቃ ኣብ ሃይማኖት ወዲቖ ምሽክናይ ሕጂ ኩሎም መላእኽቲ ክሕልዎ ካብቲ ዘለዎ ሽግር ድማ ከድሕንዎ ስብሃት ለኣብ ስብሃት መንፈስ ቅዱስ ስብሃት ለኣብ ስብሃት መንፈስ ቅዱስ ፍሮም ደይ ይሓልወልና ካብዚ ዝኸዶ ዘሎ ሕማቕ ዘረባን ሕማቕ ትርኢትን ክተጋላግሎ